شنو تختار؟ الشعر القصير ولا الشعر الطويل؟ الشعر طويل. شنو تختار؟ راجل اسمر ولا اشقر؟ اسمر. شنو تختار؟ راجل يخون ولا راجل بخيل برشا؟ يا اختي بخيل ولا يخون، واش نختار بيناتهم؟ ليه يا وخي، البخل ما يمشيش والخيره ما تمشيش. شنو تختار؟ الخليج ولا l'Europe؟ الخليج. شنو تختار؟ الحبس لمدة سنة ولا الفقر مدى الحياة؟ حبس عام ولا سؤالات. شنو تختار؟ تختار تنفخ شفايفك ولا تعمل tatouage؟ تعمل tatouage. نعمل tatouage. شنو تختار؟ تاكل طبق cuisses grenouille grillée ولا تعمل دوش مع برشا ضفادع؟ bon، ناكل كعيبه وما ما يبداش ينقص. شنو تختار؟ ترابلسيه القدم ولا ترابلسيه جدد؟ نجم ما نجاوبش. زوز لا. شنو تختار؟ رقص شرقي والا occidental؟ Occidental. ثلاثة كلمات تقولهم كي تشد bébé صغيرون. محلي ما بنو كوكو جوجو محلي. ثلاثة ينرفزوك في راجلك. الدقنقين الدقنقين والدقنقين. ثلاثة كلمات تقولهم كي تشوف مرأة ما تحبهاش، مرزنها وما ثقلها قديش antipathique خيت. ثلاثة كلمات تقولهم كي تتفاجأ. واو يا sympathique محلاه تهبل. ثلاثة أشخاص كذبت عليهم. تي برا قول بابا تيسامحني وقول ماما تسامحني واختي، mais généralement ما نكذبش généralement. ثلاثة كلمات تقولهم باش ترضي راجلك. حبيبي ليش هيك؟ حبيبي ليه؟ معليش OK. ثلاثة حاجات يحبهم راجلك فيا. Sympathie، نعرف شنو يحب فيا دايما، ما نعرفش. La joie، la spontanéité، très light, sympathique, très décalé, bon courage.